Bon, le cours d'hélium غيكون على plutôt la séance d'hélium غتكون على les ondes lumineuses. غادي نديرو بحال les ondes mécaniques. حاولنا نديرو cours à partir من les exercices. Donc la même chose pour les ondes lumineuses. Donc نبداو premier exercice. قال لي la lumière a un aspect ondulatoire car. Donc علاش كنقول ما معنى un aspect ondulatoire ça veut dire اش lumière est une onde. هادشي اللي بغا يقول لي lumière est une onde. علاش كنعتبرها اون اوند؟ واحد من لي زاسبي ديالها انها اوند، حيت هي عندها دو زاسبي، سوا كوربوسكولار جو سيمي سوا اوندولاتوار موجي. انا غادا في الدرس هذا عندي غير لاسبي اوندولاتوار. دونك علاش؟ لان بيان سور عارفين الفينومين اللي كيوقع لي زوند، لي زوند عندهم فينومين واحد اللي كيوقع اللي كيبين انهم لي زوند هو اش هو لا ديفراكسيون. دونك بما ان لا لوميير كتوقع على ديفراكسيون يعني سي جامي عندي واحد لازير ان لازير وغيصيفط ليا ان فيسو لومينو حزمه ضوئيه وعندي باغ اكزومبل واحد لوبستاكل هنا غطرى ليا لا ديفراكسيون بيان سور ديال لوميير غنلقى دي طاش هنا لا طاش سونطرال الى اخره. دونك لا ديفراكسيون كتعطينا ان كتقول لنا بان لا لوميير عندها ناتور اوندولاتوار. دونك الفينومين هو هذا. دونك تنهضروا على الريفراكسيون. دونك ليكزارسيس الثاني كوشي لا بون ريبونس. قال لك après le passage à travers une fente telle que sa largeur A inférieure ou égale à lambda, l'onde est appelée onde réfléchie. L'onde est appelée onde réfléchie. دابا معايا هاد لا كونديسيون ديال ان A تكون صغر من لامدا او ايغال ا لامدا، هادي كونديسيون ديال لا ديفراكسيون باش تقدر تصدق ليا لا ديفراكسيون مزيان. ولكن واش لوند اللي كتخرج ابخي زعما لو باساج من لا فونت واش كنسميها اوند ريفليشي؟ ريفليشي داك كنهضر على الريفليكسيون انعكاس الضوء. دونك ما كتسماش اوند ريفليشي. دونك هذه غلطه. علاش؟ لان داك لوند كتسمى اوند ديفراكتي. سي اون اوند ديفراكتي. دونك هذه غلطه. بي قالك une lumière monochromatique comprend des rayons d'une seule couleur, une seule longueur d'onde. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال lumière monochromatique. ما معنى monochromatique؟ دونك لا ريبونس راه هي بي. علاش؟ لان ملي كنقول اوند مونوكروماتيك بالعربيه احادي اللون صافي دير فيه غير اللون واحد برينسيبال. الالوان لي برينسيبال هما اللي عندي في لاركونسيال هما اللي فيزيبل. دونك شنو هو لو سبيكتر فيزيبل او لو سبيكتر لومينو؟ سبيكتر فيزيبل صافي دير اللي كنقدروا نشوفهم بالعين انسان زعما بيان سور. دونك هما اللي اش هما لي زوند اللي عندهم لا لونغور دوند في لو فيد. لان كيف كتعرفوا لا لوميير سو بروباج في لو فيد اي في لي ميليو ترانسبارون ماشي غير في لو فيد ماشي غير في لو فيد بوحدو. باغ كونطخ لوند ميكانيك لا، لوند ميكانيك خصها ان ميليو كي ماتيريال اللي فيه لي بارتيكول فيه لي موليكول فيه بزاف هما اللي كيخليو لو باساج الكومبريسيون ديال هاد لي موليكول والديلاتاسيون ديالهم واللي كيخليو اش لوند ميكانيك تبروباج. باغ كونطخ لا لوميير تقدر تمشي في لو فيد وفي لي ميليو اخرين بيان سور غير هو خص يكون ميليو اللي هو ترانسبارون هوموجين ما يكونش ابسوربون. دونك لو سبيكتر فيزيبل هما لي زوند qui ont H une longueur d'onde dans le vide comprise entre 400 nanomètres et 800 nanomètres. غير واحد القضيه كاين اللي كياخذ ما بين 370 نانومتر و 750 نانومتر. شوف بزاف ديال كل الا مشيتو تشوفوا لي كور غتلقاو كل كور فيه واحد الانترفال. كاين اللي كيقول ما بين 400 و 800 كاين اللي كيقول ما بين 400. دونك نتوما هادشي ما تسوقوش ليه لان في البروغرام نتوما عندكم 400 و 800 يعني واخا يعطيك كاع 750 ولا 700 كتعرف راسك راه في الفوازيناج ديال 800 نانومتر. دونك لا بون ريبونس هي بي. نديرو كومونتير على السي. قال لك لا لوميير بلونش هي لوميير مونوكروماتيك. نو ما غنقدرش نسميها مونوكروماتيك مي غتسمى بوليكروماتيك. علاش بوليكروماتيك؟ كيف كنعرفوا من الصغر ملي كنا كنشريو هذاك ديال التربيه التشكيليه الصباغه وداك الشيء كنا كنخلطوا كاع لي كولور كيخرج لنا الابيض. علاش؟ لانه كومبوزي من كاع اش لي كولور اللي كاينين اللي هما لي كولور برينسيبال. دونك الابيض مجموع ديال الالوان كاملين اللي كنشوفهم هادو ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر كيعطوك اون كولور كي بوليكروماتيك اللي هي لا لوميير بلونش. بيان سور ماشي غير لا لوميير بلونش اللي هي بوليكروماتيك. نعطيكم باغ اكزومبل مارون
مارون ما عنديش الالوان مارون خصني ضروري نجمع جوج ديال لي كولور اللي هما مونوكروماتيك باش يعطوني بوليكروماتيك دونك هادي بوليكروماتيك. l'exercice 3 قال لك la lumière est واش onde mécanique bien sûr ما يمكنش onde électromagnétique longitudinale onde électromagnétique transversale. دابا عندنا مزيان دابا حنا غاديين كنعطيو ديفينيسيون معمقه لا لوميير. في الاول ديفراكسيون كتقول لي انها اوند ولكن من بعد خصني نعرف الى نوع من لي زوند. دونك عقلوا معايا مزيان لا لوميير ايت اون اوند الكترومagnétique ترانسفيرسال. هاي دونك عقلوا عليها. دونك فيما نكوشي شي ريبونس راه تقدروا تاخذوها ك ديفينيسيون. l'exercice 4 cochez la bonne réponse. L'arc-en-ciel est un phénomène qui prend sa source dans la dispersion de la lumière du soleil par des gouttes d'air, d'eau. Donc, واش هذه هي la proposition اللي est vraie. Donc, أنا بنعرفوا بعدا ما معنى la dispersion. La dispersion de la lumière. Donc, la dispersion, bien sûr, هضرنا عليها في les ondes mécaniques. هو من اش؟ من la vitesse في واحد الميليو dépend de la fréquence. يعني إلا شونجيت la fréquence في واحد الميليو وتشونجات مع الفيتاس راه هذا فينومين دو ديسبيرسيون واللي كنقدر نسمي الميليو كيتسمى ان ميليو ديسبيرسيف. دونك ما معنى دابا هضرنا على في لي زوند ميكانيك لا ميم شوز بور لي زوند لومينوز هما نفس القضيه. الا تبدلت لا فريكونس في واحد الميليو مع كتبدل مع لا فيتاس غيتسمى ميليو ديسبيرسيف. ولكن شنو كيطرا بالضبط في لا ديسبيرسيون دو لا لوميير؟ عقلوا معايا مزيان. من لا لوميير كتوقع على لا ديسبيرسيون سورتو كنهضر على لا لوميير كي بوليكروماتيك. اش كيطرا لها؟ كتشتت. ما معنى il se décompose لاش دي لوميير مونوكروماتيك. نعطيكم اكزومبل. الا خدينا لو بريزم واخا لو بريزم ما عندكمش الكالكول ديالو في الكادر ريفيرونسيال ولكن غناخدوه في بريزم. ايماجينو هادي لوميير بلونش. هاد البريزم سي ان ميليو اللي هو اش مصيب من الفيغ. بريزم هرم مصيب من الفيغ و سي ان ميليو كي ترانسبارون. دونك هاد لو بريزم est un milieu dispersif. علاش ديسبيرسيف؟ لان ملي غنطلق فيه لا لوميير بلونش اللي هي بوليكروماتيك مي غيخرج منه غيخرج مشتت. علاش كالاش سبيكتر لومينو يعني غيعطيك كاع لو سبيكتر كامل سبيكتر فيزيبل يعني غيتشتت الاش دي كولور اش كولور مونوكروماتيك monochromatique bien sûr. Donc effectivement l'arc-en-ciel واش هو phénomène qui prend sa source dans la dispersion de la lumière du soleil par des gouttes d'eau bien sûr لان ملي كتصب الشتا وكتكون الشمس كنلاحظوا هذه القضيه. اذا شكون السبب في هادشي؟ هو هذاك لي غوت دو غنقدر نعتبرهم ان ميليو ديسبيرسيف. علاش؟ لانه ديكومبوز ليا اش لا لوميير بلونش. دونك لا بون ريبونس هي شحال؟ هي ا. دونك نديروا لي كومونتير على لي زوتر ريبونس اللي ماشي صحاح. دونك B قال لك la tâche centrale est étalée si on augmente A la largeur de la fente. عارفين نتوما في سميتو في الديفراكسيون لومينوز bien sûr عندي تيتا هي لامدا سور A et نيشان تيتا هي L على 2D. دونك هادو كيتساواو. الوغ الا بغيت من هنايا بغيت نشوف لا تاش سونترال ايطالي يعني ما معنى ايطالي؟ يعني لا لارجور ديالها غادي تكبر. الوغ الا شفنا لا لارجور شحال كتساوي لا لارجور L L ما هي إلا 2D fois lambda sur A. Alors qui dira L مع A inversement proportionnel. Alors bien sûr il a Z la fente أتصغر A أتصغر L pardon. donc هنايا اش قال لك est étalé si on augmente A. العكس خصها تصغر باش تكبر L باش تيطال. دونك هادشي علاش غلطة. C les infrarouges sont des ondes dont la largeur d'onde est inférieure à 400 nanomètres. دونك انا غنصيفط لكم الدوكيمون هذا en PDF. علاش؟ لان غيكون معاه دي دوكيمون باش تعقلوا عليهم سورتو في هاد لي كيسيون ديال غيسولك على شي حاجات خصك تكون حافظهم. نعطيك مثال لي زانفراروج باش غنعرفهم. دونك ها هو عندي السبيكتر هنا. لي زانفراروج هما اش؟ لي غادياسيون. لاحظتوا معايا في هاد اللعيبه هادي اول حاجه بعدا باش نتفقوا عليها في هاد الغادياسيون فيزيبل عقل ليا على لي زانترفال ديال لي زوند فيزيبل. عندك لي زوند فيزيبل عندهم لامدا ما بين 400 و 800 ولكن عقل عليها حتى بلا فريكونس.
باش ما تبقاش تضيع الوقت وتحسبها، لان اون سي كو اش عارفين بان السي لوميير ديال الفيتاس هي لامدا في لو فيد. فيتاس ديال لوميير في لو فيد هي لا لونغور دوند في لو فيد فوا لا فريكونس. الوغ الا بغيتي تحسب الفريكونس خاصك تشد السي وتبقى تقسمها. دونك ما كاينلاش، عقلوا معايا، سهله سهله. انا لانني هنا كوريجيت هذه القضيه، لان كيف قلت لكم كاين اللي كياخذ 700 كاين اللي كياخذ 750، ولكن حنا في البروغرام عندنا 800. دونك لي زانفراروج غيكونوا اش عندهم لونغور دوند كبر من 800. ولكن عقلوا معايا، سبيكتر فيزيبل راه كنقدر نشوفو بجوج الحوايج. نشرح لكم لي دو تريك في دقه. اول تريك هو انك خاصك تعقل لي على هادو. بحال دابا الفيولي عرف عنده 400، البلو 500، جون 600، الروج 700. عقل عليهم، هادو ضروري تعرفهم بلا ما تقدر تضيع في الوقت في الحساب. دونك حنا غنشوفوا لي كيسيون غيقول لك اين لوميير هادي، واش بلو واش روج الى اخره. دونك سبيكتر فيزيبل عنده لامدا زيرو في لو فيد entre 400 nanomètres et 800 nanomètres. Ou la fréquence, il a بغيتي تشوفها بلا fréquence, la fréquence entre h 3,75 راه ديجا كاين هنا fois 10 à la puissance 14 هرتز و 7.5 fois h fois 10 à la puissance 14 هرتز. دونك هادو مهمين بزاف. شوف ما تقولش لا هادشي صافي راه نمشي للكونكور ونحسبو، غتضيع الوقت. هادشي عقل عليه، ما عقل عليه، حيت كيتحطوا هاد لي كيسيون بلاصه ما تمشي تحسب تبقى تضيع الوقت في الحساب. وسيرتو ما كايناش كالكولاتريس. عقل على هاد اللعيبات، عقل على سبيكت. جوج الحوايج، ثلاثه الحوايج في هاد القضيه، في هاد الصفحه هادي غتعقل عليهم. سبيكتر فيزيال الكونديسيون ديالو باللامدا اي لا فريكونس، وعقل لي على لي لونغور دوند ديال كيلكو كولور اللي هما كنعتبرهم هنايا لي كولور اللي كيسولوا عليهم بزاف، اللي هو الفيولي، البلو، جون اي لو روج. ترونكيل. دونك نرجعوا لهادي. Donc, les infrarouges sont des ondes dont la largeur d'onde est inférieure à 400 nanomètres. Donc, normalement, راح شفنا les infrarouges هما فوق الأشعة الحمراء. الأشعة فوق. Pardon, je voulais dire الأشعة تحت الحمراء. الأشعة تحت الحمراء, ça veut dire que H. Ça veut dire هما اللي مورا الغوج. Ça veut dire que H عندهم longueur d'onde كبيرة. وهذو les ultraviolets هما. Les ultraviolets حيت كتسمى lumière noire. أنا متشوفوها كحلة. حيت السميه عاطينا سميه لا لوميير نوار. دونك لي زولترافيولي عندهم لامدا صغار من 400 نانومتر، اي لي انفراروج عندهم لامدا كبر من 800 نانومتر. الوغ لا ريبونس هادشي علاش غلطه. L'indice de réfraction dans un milieu transparent ne dépend pas de la couleur de la lumière utilisée. دونك هنا هذه مهمه هاد لا كيسيون دي خصكم تعرفوها. علاش؟ لان قلنا لانديس دو ريفراكسيون خصك تعقل عليه هو شنو بعدا لا ريفراكسيون. امتى كطرى لا ريفراكسيون؟ سهله. Une petite définition. La réfraction كطرى من اش لا لوميير كتكون في واحد الميليو وكتمشي لميليو اخر. شنو كيوقع لداكشي؟ شنو كيوقع لا لوميير؟ كتوقع لها فينومين دو ريفراكسيون. غير هو اللي خصك تعرف هو ان شاك ميليو عنده انديس دو ريفراكسيون ديالو ان. شنو هو ان؟ عندها جوج علاقات، هي سي على في. شنو هي السي؟ عقل معايا ساهل هادشي، خصك بلا ما نبقى نكتب شنو هي لانكم عندكم الكور. سي هي لا فيتاس ديال لوميير فاش في لو فيد اولا في لاغ. شوف هنا في الدرس اعتبر لو فيد هو لاغ. في شنو هي لا فيتاس ديال لوميير في هذاك الميليو اللي بغيتي تحسب فيه هاد الانديس هذا اللي عندي. دونك عندها علاقه اخرى، هي شنو هي لامدا زيرو على لامدا. لامدا زيرو هي لا لونغور دوند في لو فيد، ولامدا هي شنو هي لا لونغور دوند في هذاك الميليو اللي بغيتي تحسب فيه الانديس. دابا غنسولكم، نعاود نرجع لا كيسيون ديالي. L'indice de réfraction dans un milieu transparent ne dépend pas de la couleur de la lumière utilisée. ما معنى هذا؟ يعني الريفراكسيون اللي غتوقع للروج هي اللي غتوقع للزرق هي اللي غتوقع للصفر. دونك لا. علاش لا؟ لان شفنا من الغولاسيون هنايا كل كولور عندها لامدا ديالها. باغ اكزومبل في لو فيد الروج عنده 400 نانومتر، باردون 800 نانومتر، الفيولي عنده اش 800 نانومتر، جون عنده 600 نانومتر. دونك كل كولور عندها لامدا ديالها. الوغ هاد لامدا دي ان ديبون دو لامدا. دونك ان ديال الروج باغ اكزومبل انا غندير هنا ان ديال الروج غيكون ديفيرون ديال ان ديال اش ديال باغ اكزومبل الجون، واخا في نفس الميليو، واخا بجوجهم باغ اكزومبل في الفيغ ولا في اللو، اما عندهم انديس اللي هو اش كيتبدل سويفون لا كولور. الوغ لانديس ديبون لا كولور.